لحتى نعمل رز بحليب بالبودرة نحن بحاجة لكباية رز مصري. أول شي منعمله منغسل الرز منيح ومنصفيه. منحط الطنجرة على النار، منحط الرز اللي غسلناه بقلب الطنجرة ومنضيف عليهم كبايتين مي ومنتركن يغلوا على نار خفيفة. بهيدا الوقت منكون عم نحضر النشا. منحط 4 معالق من الطعام للنشا، منحط عليهم نص كباية مي ومنخلطهم. نرجع منشوف الرز على النار إذا استوى أو بعد. مثل ما شايفين أحبابي الرز بعد ما استوى معي هون. نرجع نضيف كباية مي لحتى يرجع يستوي كتير منيح. هون بعد ما تأكدنا إنه حبة الرز استوت كتير منيح منطفي تحت النار. هلأ منشيل الرز المطبوخ ومنحطه على جنب ونبلش نجهز الحليب. منحط 6 كبايات مي، من بعد ما حطينا 6 كبايات من المي منحط كبايتين حليب. نرجع منحط كباية سكر ومنخلط المكونات كتير منيح. وهلأ صاروا جاهزين لحتى نحطهم على النار. منحركن على مهلنا وعلى نار هادية كرمال ما يلزقوا بأرض الطنجرة. منرجع منضيف معلقة صغيرة فانيليا ومنحركن. وهلأ منحط النشا اللي حضرناهم ومنحركهم مع بعض كتير منيح. وبس الحليب يغلي منيح منضيف الرز اللي طبخناه. وهلأ منحط معلقة ماء الزهر لنحصل على نكهة كتير مميزة. ومنحرك المكونات على نار هادية لحتى تصبح جاهزة ومتماسكة. وهلأ صارت جاهزة لحتى نصبها بالكاسات. صحتين وهنا، إن شاء الله تكون عجبتكم وما تنسوا تتركولي تعليقاتكم. بدي أعرفكن على بنتي غزل اللي دايما بتساعدني بتحضير الوجبات. بالنسبة للزينة أنا حطيت قرفة، فيكن أنتوا تحطوا أي نوع مكسرات عندكن، فستق حلبي، جوز الهند، جوز اللي بدكن إياه. تعليق بسيط منكم أو لايك ودعم لإلي لحتى استمر. وصحتين وألف عافية على قلبكم.